اعطيني اسم اناديك به اخي الكريم. اسمي محمد جلال حضرتك. محمد، يا اهلا وسهلا سيد محمد. يا استاذ محمد، هل ترضى ان توافق بنت جنسيا تمارس معها الجنس باسم الزواج، عمرها 9 سنين وقد بلغت وجاتها الدورة الشرعية، وإجالك طبيب من المسلمين قال هاي تتحمل الوطء؟ اقبل ذلك. ايه المشكله؟ أنا ما عنديش مشكلة، أهم شيء أنك أنت ما يكون عندك مشكلة. والكلام اللي بعده، أنا أنصح جميع المسلمين إذا شفتم أخونا الحبيب محمد ديروا بالكم على بناتكم، لأن أخونا محمد يعتقد أنه طفلة عمرها 9 سنين ممكن أنه تواقعها وتبلغ وتصير امرأة ويتزوجها. خلاص حضرتك ممكن اتكلم انا بقى شويه أكيد ولا خذ راحتك. محجور علي الكلام؟ أكيد لا أنا ما عنديش مشكلة أكيد. دقيقة فقط. محمد، الأخ محمد صالح، ممكن تسألني نفس السؤال؟ نعم. طيب أخي جاك، هل أنت تقبل أنك تتزوج بنت عمرها 9 سنين وتمارس معها الجنس وقد بلغت، أي بمعنى جاتها الدورة الشهرية، وجالك طبيب مسلم وقال لك أنه هذه البنت تتحمل الوطء؟ شكرا. أبدا، أنا أعتبر هذا الفعل أنه يعني اغتصاب الطفلة واغتصاب في حقوق الطفلة. لكن لازم تفهم جوابي محمد صالح، جوابي ليس مقيد من الإسلام. أنا ملحد، يعني أستطيع أن أقول أن هذا اغتصاب، لأنني أنا لست مقيد بنصوص من القرن السابع، يعني من نصوص أتت من مرحلة كانت فيها الجهل. أما إذا اعتنقت بهذا النصوص وبهذا الجهل سوف تقبل يعني حتما أنك تعمل هذا الفعل الإجرامي، لأنه كما يقول واحد الفرنسي يقول ceux qui vous font croire des absurdités vont vous faire commettre des atrocités. يعني الأشخاص الذين يدوكم أنكم تؤمنون بتفاهات وخرافات حتما باسم هذه التفاهات والخرافات سوف ترتكبون جرائم. شكرا. نعم، قبل ما نروح الأستاذ الأخ اللي معنا كده أنا كذلك دقيقة فقط نفس لست ملحد، أنا ديني وتركت هذه الإيديولوجية بطبيعة الحال بسبب هذه الجرائم وبسبب هذا الأوامر اللي تخلي شخص يعني يفتقد كل إنسانيته ويقول بكل بساطة، يعني الطفلة تقرأ في الثانية الثانية ابتدائي والثالثة ابتدائي ما تعرفش حتى يعني تلبس الحذاء نتاعها، إنه شخص يمكن في الخمسين والستينات يقول لك عادي إني أمارس معها الجنس فقط لأنه عنده إله يأمر بهذا الشيء هذا. نعم، تفضل الأستاذ، تفضل. فعندما يحلل الشرع زواج البنت التي تطيق الزواج وتطيق وتتحمل الزواج وبلغت سن الحمل ونزلت الدورة وأصبحت جاهزة لذلك، لماذا تنتقدون ذلك؟ أين الحرية التي تقولون أنكم تنتهجونها؟ وإذا كانت الحرية، هل الحرية تستمر في معاداة الآخرين ولا تتوقف عندما تذهب إلى عقيدة الآخر؟ انت عايز تنشر فكرك وعقيدتك، انشر زي ما انت عايز، ولكن لا تتجرأ على عقائد الآخرين لأنك لا تؤمن بذلك. فمعيار الاغتصاب عندك غير عندي، معيار الزواج عندك غير عندي. معيار الزواج عندك كلمة حب، واحد يقابل واحدة ياخدها يدخل بها في أي مكان، ده معياركم. أما معيارنا احنا ملتزمين بالقرآن وبالسنة. ايه الإشكالية في كده؟ ايه المشكلة في كده؟ ليه كل الموضوع دوت على الإسلام؟ ولماذا الآن كل هذه الأشياء تصعد على وسائل التواصل الاجتماعي؟ أنا عايز بس أعرف سبب. يعني أنتوا بتحبوا الإنسانية وبتحبوا الناس وإحنا ما بنحبهاش؟ لا ورب الكعبة والذي لا إله غيره إننا نخاف على أقل واحد ونديله احترامه، لان احنا كمسلمين لا نحكم على الاسلام بالاشخاص ولكن نحكم على الاسلام بالاسلام نفسه. فالاغتصاب وسن الزواج ده ما فيش اشكاليه بالنسبه ليا كمسلم، واذا كانت عندك انت اشكاليه ده شيء يخصك انت، ده شيء يخصك انت. انت عندك معايير وماشي وراها وانا عندي معايير وماشي وراها. ما تحجرش عليا ولا تطلب مني ان انا اتبع معاييرك ولا انت تتبع معايير. انت حر، انت حر وانا حر. مش ده كلامكم يا جماعه؟ اتفضلوا. ممكن ولا؟ لأنه الشخص هذا عنده مشكلة في مصطلح الحر. كنت نقول أنه مصطلح الحرية عنده إشكال فيه. يعني الحرية بدون قيود في المجتمع، بدون قيود مبررة بطريقة منطقية وعقلانية، يعني حرية تامة، هذه اسمها قانون الغابة. أين القوي عنده الحرية أنه يتعدى على الضعيف.
أما بما أننا نحن مجبرون أننا نعيش في مجتمع واحد، وبما أننا يعني أشخاص يعني كيفاش يقولوا أدولت، يعني أشخاص بالغين. بالغين نحن أشخاص بالغين وعقلانين، لا لسنا بحاجة أنه يجي أب خيالي غير موجود يعطينا قيود. نحن سوف ندير هذه القيود لكي نعيش في مجتمع سليم يمنح الأمان لكل المواطنين، حتى المواطنين الأطفال. أوكي، بما أنك أنت هذه المصطلحات لم تفهمها تماما، لأنه كل هذا الكلام اللي نقوله لك الآن، هذا الكلام هو منتوج بشري، هو منتوج لتراكم معرفي بشري، وهذا المنتوج تام يعني حقق هذه القرون الماضية، ولا هذه العشر القرون الماضية. ولكن بما أنك أنت تقدس كلام الإله كأنه حقيقة تامة، أنت لست بحاجة إلى معرفة أخرى أتت بعد القرن السابع. هذا أنت ما تظن، إذن أنت تنفيها وتنكرها. ولهذا السبب تقديسك لكلام الله وتقديسك لأفعال وأقوال الرسول وبما قرر به يرجع فلسفيا لتقديس الجهل بحد ذاته، لأنه نحن نخمم يعني ونفكر بمعرفة موجودة، وأنت تنفي هذه المعرفة ولا توضع معرفة أخرى في مكانها، بل توضع جهل محض يعني في مكان هذه المعرفة. لهذا السبب تحكم أنه زواج صغيرات شيء حلال. أنا بس بتكلم من مسألة إنه لما قال محمد أنا حر وأنا عندي معيار وأنت عندكم معيارك طبقه على نفسك، اسقط هذا المعيار على نفسك، لكن لا تسقط على النساء خصوصا على الأطفال. أنا بالنسبة لي بتهمني هذه النقطة، تمسني جدا، لأني أنا كامرأة وبعيش معاناة النساء وأفهم معاناة النساء، وشفت نساء جدا كثيرات تم قتل طفولتهم، تم اغتصابهم باسم الزواج. فأنا هنا بقول لا، حرفض هذا الشيء وأحارب هذا الدين اللي حرفيا يطمس طفولة البنات ويخليهم ويعيشهم في حياة جدا صعبة. فأنا أرفضها تماما. العلم، لما نحن نتكلم عن العلم عندنا معيار يسمى العلم والتراكم المعرفي. عرفنا تماما أنه الأطفال ما عندهم أولا ما عندهم فكرة أنهم أصلا يعرفون إيش يعني، ما عندهم القدرة العاطفية أنهم يفهمون إيش يعني مشاعر جنسية. مستحيل عقلهم يعني يقدر يترجم لهم إيش يعني مشاعر جنسية، إيش بيحس فيه الطفل، إيش يعني إيش هو العواطف هذه الجنسية، ما يقدر أصلا يفهمها تماما. والسلوك هذا المرتبط أو العواطف هذه المرتبطة بالسلوك الجنسي ما يقدر يفهم الطفل إيش يعني معناتها ما عنده أصلا نضج جنسي ونضج جسدي كمان. حتى الجسد والأعضاء التناسلية ما هي كاملة تماما عند الطفل. فبالتالي ما أدري صراحة من وين جاب هذا الإله فكرة أنه تطيق الوطء. ثالثا والأهم، الطفل ما يقدر ياخذ قرار، لا يستطيع أن يتخذ قرار ويفهم إيش الممارسة الجنسية. غيرها لما إحنا نتكلم لما جينا نتكلم على الممارسة الجنسية، ترى الناس دائما تنسى تماما إنه ما هو بس أنت تمارس الجنس مع الأعضاء التناسلية، في أعصاب، في دماغ، يعني في مكان في الدماغ خصوصا المكان اللي الشخص يشعر منها الإثارة الجنسية مسؤول عنها، والعواطف اللي مسؤول عن الإثارة الجنسية بتكون كمان نفس المكان اللي بيكون مسؤول عن العواطف المعقدة زي البانيك، زي التوتر، زي الغضب، زي تنظيم العواطف. فالطفل لو تعرض لأي شكل من أشكال الانتهاك الجنسي ممكن يكون الهرمونات المسؤولة في الدماغ، هذا اللي بيكون طبعا هرمون المتعة الجنسية وهرمون البانيك، هو يعني هما في نفس المنطقة في نفس الاريا. فبالتالي بيصير في دمج أو بيصير عطل على المدى البعيد. فبالتالي أنا ضد أي شكل من أشكال الاغتصاب، وهذا تعتبر اغتصاب، لأنه هذا الإسكار أو هذا الندب بيعيش معاه الطفل يعني لوقت جدا طويل، وممكن يتأثر يعني الحاجات جدا كثير. غير كذا المشاكل اللي أوريدي إحنا شايفينها بالزواج القاصرات، من النساء تحرم عن التعليم، من النساء بيكون عندهم استمرارية في الفجوة الجنسية، من المشاكل اللي بتعاني منها النساء عن فكرة إنه النساء بتواجه مشاكل الأمراض في يعني زي نواصير الولادة، زي مشاكل ازدياد أمراض الجنسية. فأنا لا أسمح لأي تشريع مقيت حقير
يعطي شرعية إنه الرجال حرفيا ينتهكون أجساد النساء. أنا أرفض هذا الفكرة، ولو والله قال هذا الشيء أنا ما عندي مشكلة إني أوقف أمام هذا الإله وأقول له كل زق. مستحيل إني أقبل إنك أنت تعتدي على الأطفال وبس. والله تمام. هي الأخت قالت إن من وجهة نظرها إن الطفلة في السن دوت بيعتبر لا اغتصاب. هي مش وجهة نظرها، بس للتصحيح هي دكتورة. تمام. هي من ما وجهة تتكلم عن وجهة نظر نظر يعني. من وجهة نظر العلم ان الموضوع ده بيعتبر اغتصاب، وما تكونش فهمت الموضوع الجنسي. والست الكبيرة برضه او البنت الكبيرة اللي عندها 28 سنة و30 سنة و25 سنة و22 سنة لما بتيجي تتجوز بيحصل لها نفس الشعور اللي حصل للبنت اللي عندها 9 سنين اللي بلغت واصبحت قادرة على الوطء وانزلت الحيض عندها. فالشعور بيكون لا. عند الاثنين في البداية. غلط. ده لو لا، كانت غلط إنسانة غلط علميا غلط. مع أنا احترامي- ما أدري صراحة أنت تتكلم عن مفاهيم القرآن. لا، علميا غلط. يعني تمريرك لهذه المعلومة هو ينفي الخاطئة العلم. بالنسبة لي لا، حضرتك انا ما قطعتكيش خالص يا فندم. فاهمة يا بس فندم انا مش قاطعتك. رد مرر علي. هذه هو المعلومات ينفي بعد ما الخاطئة. هو خلص ينفي ردي. العلم. هو ينفي العلم. ردي. انا لا انفي العلم تقديس الجهل يخليك بالعكس. تنفي العلم. ديننا يا جماعه حد واحد بس يكلمني واسمح لي ارد عليه والتاني، لان عشان الحوار حلو وانا مبسوط جدا ان الحوار ماشي بهذا الشكل معاكم والله. فطبعا اولا ان الدين بتاعنا ينفي العلم لا ورب الكعبه. الدين بيطلق العنان للعقل في العلم، ويجعل القران والسنه تابعه للعقل للعلم في مجال المباح. سبحان الله العظيم. برافو عليك استاذ. راح تتكلم بطبيعه الحال، خلوه يتكلم ما تقاطعوش، ولكن اذا امكن بما انها هي دكتوراه راح نطالبها بالمصادر. اذا امكن فقط انا راح مسير، راح اكون محايد، يعني راح احاول اني اكون محايد بينكم. اذا كان كلامك اللي قلته اذا كان عليك تذكر لنا مصادر الله يخليك، وتكلم بكل حريه حبيبي. وخلي كمان يكون الكلام اخذ وعطى يا سيد محمد، لانه بيكون في نقطة استوقفك فيها ونقطة استوقفني فيها عشان ما نسترسل كثيرا يعني. ما فيش مشكلة يا دكتور يا أستاذ محمد، ما فيش أي مشكلة طالما الحوار بهذا الشكل. أنا سعيد جدا وكل واحد ليه معتقده. طب ثانيا اتكلمنا عن موضوع العقل، وان العقل الاسلام بيحض على التفكير والتعامل مع الواقع والاختراعات في المباح وكل هذا الكلام. اما بالنسبه لموضوع الانثى، فالانثى اذا ثبت علميا ان هي في السن التي تصل فيه الى انها تستطيع الوطء وانزلت الدوره الشهريه وكان عند العلم اي اعتراض في هذا المجال، فياريت الدكتوره تبقى تطلع لنا هذا الدليل او هذا المصدر اللي قال هذا الكلام. ثانيا ان هذا العلم ده بيكون علم هذه النقطه خلينا نشوف الدكتوره ماري شو بتقول. تفضل يا استاذ محمد اذا سمحت. يس، العلم بيقول إنه الطفلة أو الطفل بشكل عام يشعر بالشعور الجنسي، يعني لأنه هذه أصلاً already بيسمونها في الأعصاب، يعني بيسمونها هي مسؤولة عن حاجة، يعني حتى قبل البلوغ الطفل بيحس فيها، لأنه هي جزء موجودة في الأعصاب اللا إرادية. بس المشكلة وين؟ مسألة معالجة هذه الشعور. الطفل ما حيقدر يستوعب هذه الشعور إيش، يعني إيش الشعور هذا، ما حيقدر يستوعب لأنه ما عنده هذا النضج العاطفي والنفسي، ما يقدر يفهم إيش الشعور ده it comes from where، ما يفهمها تماما. فبالتالي إيش اللي بيصير نوع من إنه إحنا يعني ننتهك جسد إنسان أصلاً ما عنده نفس القوة ونفس القابلية إنه يفهم إيش يعني ممارسة جنسية. فبالتالي وبكل بساطة هذا يعتبر شكل من أشكال الاعتداء، هذا اعتداء على الطفل، لأن الطفل ما يفهم أصلاً إيش قاعد تسوي فيه، فهذا يعتبر اعتداء. ثاني شيء، الأطفال أصلاً أعضائهم التناسلية ما هي ناضجة أو ما هي نامية بشكل، يعني ما عندهم هذا النضج الجنسي عشان يمارسون السلوك الجنسي بشكل آمن، يعني لذلك بيصير عندهم مشاكل جدا كثيرة. بيكون الأطفال يعني موجودة كمان في منظمة الصحة العالمية إنه ما بين الطفلة يعني بتكون من أعمار 15 سنة وحتى يعني 25 سنة بيكون عندهم نسبة الأمراض الجنسية بتكون عالية تماما، خصوصا الأمراض البكتيرية زي الكلاميديا وغيرها. عندك النقطة الأخيرة والأهم نقطة أنا بالنسبة لي هو مسألة اتخاذ القرار. الأطفال ما هم في السن يستطيعون يتخذون قرار بالممارسة الجنسية، ولما نتكلم عن القرار
في مسألة الموافقة حتى ولو الطفلة قالت يس أبغى أمارس الجنس، ستيل الموافقة هذه لها معايير معينة، لها informal، يعني لازم يكون informal consent أو الموافقة المعلمة، لازم يكون الشخص بعمر وبالسن يفهم تماما على إيش بيوافق، لازم تكون الموافقة من غير إكراه، وإحنا بنعرف إنه أوريدي الإسلام بيمارس شكل من أشكال الإكراه، واللي هو إنه هذا هو ديننا، هذا ربنا يبغاك تستري في نوع من أشكال الاستلاب العقادي اللي يمارس بالنساء، فبالتالي هذا شكل من أشكال إنه إحنا نكره الطفلة بالممارسة الجنسية، فالطفل بيكون دائما معرض للاستغلال الجنسي. غير كذا لما نجي بالإحصائيات والأرقام إحنا بنلاقي أوريدي الأماكن أو الدول والثقافات وغيرها اللي بتمارس هذه العادة المشينة أو إنها تزوج أطفالها أو تغتصب أطفالها باسم الزواج، بيكونوا أكثر الدول اللي بيكون عندهم مشاكل في الفجوة ما بين الجنسين. النساء تحرم من التدريس والأعمال، ما بيكون الطفلة عندها أو النساء بشكل عام ما يكون عندها استقرار مادي. غير كذا بيصير عندهم مشاكل كثيرة، منها إنه بيكون أكثر الناس المعرضين للعنف الجنسي، أكثر ناس بيكون عندهم مشاكل في الولادة والحمل وغيرها، أكثر ناس بيكونوا ضحايا في الوفاة أثناء الولادة. ففي أسباب جدا كثيرة بتخلي غير الطفل. لما نجي نتكلم على الزواج، أنا بالنسبة لي المفروض إنه إحنا ما نقول ممارسة جنسية والزواج أصلا حاجتين مساوية لبعض، فما هم مساويين لبعض. الممارسة الجنسية شيء والزواج شيء. حتى ولو الغرب بتعلم الأطفال التربية الجنسية، ترى في الغرب دائما وتكرارا، وإحنا كمان كدكاترة لما نزور الأطفال بنحاول نحث الأطفال إنهم ما يمارسوا الجنس بشكل جدا مبكر. دائما نقول لهم لا تمارسوا الجنس، ما هو وقته، لا تحاولوا، خليكم عيشوا حياتكم، استمتعوا. ومع ذلك نعطيهم كيفية الممارسة بالشكل السليم. مع ذلك نحاول قد ما فينا إن إحنا minimize أو نقلل من خطر الممارسة الجنسية بشكل جدا مبكر. لكن في الغرب لما أنت أصلا تعادل الزواج بالنكاح، أنت أوريدي قاعد تشيء الطفلة، تشيء النساء وتشيء الطفلة. أنت بس همك إنك تستمتع بالطفلة. طب وش شعور الطفلة؟ أنا